روكا شبح البساتين. كله على المصالح جاي، مهما تبنوا قصور وتعلوا كله على المصالح ما يكونش جاي. معانا كله جاي واخدها جاي، ما يكونش معانا. يقول لك انت اخويا وحبيبي، ويقول لك ويعيد لك ويزيد لك في الكلام المزوق. معلش اصل الكلام بيوجع، ما هو الكلام مش على مزاجه، وفي ثانية المصلحة تطير. مفيش اخلاص مفيش تقدير، يا عم يلا بلاها صحبة، صحبة ندامة صحبة عار. كله عامل لي سوبر ستار، صاحبي عشرة عمري وخني، يلا يا دنيا كمان وريني. مش صحاب انا طلعت عيني، تعبين تعبين تعبين، في الوش بنو سالكين، والحريم في البيت سايقاهم وعاملين لك معلمين. شبح البساتين. والتحية لكل راجل جه وحضر في البساتين، فرحة احمد لوكا يا حبيبنا كله هنا متجمعين. تحضر بالادب تاخد وجبك هنا وتمشي، هتقل بنفسك جبت لنفسك